السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا لاباس ومرحبا بكم في قناتي. اليوم ان شاء الله جبت لكم الرفيس التونسي. الرفيس التونسي ما كاش اللي ما يعرفش يديرو، الناس كاع تعرفوا. حنا في المنطقة تاعنا هنايا نقولوا الرفيس التونسي. هاي جبت لكم، شوفوا التمر الغرس، شوفوا شحال طري، شوفوا شحال طري. دوك نفهمكم كيفاش راح ندير. ها طري، كاين التمر يجي ناشف، des fois الغرس يجي ناشف يعذبك. هذا طري اللي خدمت فيه ديك النهار الرفيس، هذا الرفيس تونسي. وديك الخطرة خدمت لكم الرفيس تاع الفطير اللي نديروه، انا وريت لكم في الفيديو كيفاه. دوك نوريكم الرفيس التونسي كيفاش نديروه. الرفيس التونسي يندار بالغرس وبالتشيشه. ها هي شيشة مقلية، مقلية فوق تاع الطمينه، تجي سمراء. نزيدو نخلوها في النار تزيد تحمر شوية، ماشي كيما تاع الطمينه، نزيدو نحمروها. تاع الرفيس البنه تاعو فاش البنه تاعو فيه في التشيشه كي نحمروها مليح، نحمصوها plutôt، وفي الزبده، النوعية تاع الزبدة كي تكون مليحة، هو البنه تاعو في التشيشه وفي الزبده. وكان يديروه بالزيت، حنا ناكلوه بالزبده. ها ندير بالعقل وعيني هي ميزاني. دوك نقول لكم الاخر التمر الا كان طري كيما تاعي هاو مليح، ديروا غير المارغرين وطموه، وإلا كان ناشف زيدوا شوية عسل عسل، وإلا كان طري كيما تاعي ما كان له. شوف دوك نبدا نطم فيه، ندخل فيه بلا عقل. شوفوا كي يكون طري شحال يعاونك في التشيشه دا كي تدخل فيه. شوف هكذا بكري كانوا يديروا هكذا، دوكا عادوا يدخلوا في حلوة الترك وهكذا، كل واحد كيفاه يحب. انا نحبوه هكذا كيما بكري، هكذا بنتو في التشيشه وفي الزبدة. دوكا يدخلوا فيه بزاف حاجات، كل واحد الله يسهل عليه كيما يحب. انا نحبو هكذا كيما بكري. دوك ندخل فيه التمر مليح ومن بعد نطموه بالمارغرين، بالزبده ولا مارغرين كيما حبيتو. دوك نبقى نزيد في التشيشه بالعقل حتى يتغطى كاع هذاك التمر، يدخل فيها كامل، ومن بعد ندير الزبدة بالعقل وتشوفوا كيفاش نكملوا. دوكا ندير الزبدة ونطمو بلا عقل حتى يدخل. شوف دوك نبقى نزيد فيها حتى يدخل كامل، نوريكم كيفاش نطمو كاع. دوك نبقى نزيد فيها غير بشوية. ها دوك نبقى نزيد بالعقل حتى ينطم. دوك نزيد الزبدة غير بالعقل، نطمو قدامكم. كانوا بكري غير يكوروه، يديروا هكذا، كانوا يديروا des boules هكذا بكري، كانوا هكذا، كانوا يديروا هكذا ويحطوه في الطبسي هكذا. دوك عاد زعما نديروه بالطابع ونشكلوه زعما باش يجي شباب شوية. نزيد شوية مارغرين. هكذا ça va. دوكا اسمه نديرو خبزه ونقطعو قدامكم وانتو تشوفوا. ها دوك نبدا قدامكم نسقمو ونقطعو بالطوابع، ساهل. ما بكري بزاف يديروه، كان شغل هذا هو حلوتهم هنايا، ياكلوه هنايا. دوكا ما عندنا والله غيديروه في العراس، يسربوه في العراس مع الحلوة في la boîte لداخل حاله. بصح ما يديروا لا حلوة الترك لا والو، يخدموه هكذا كيما بكري. ها هذا هو الرفيس التونسي، غير الغرس بالتشيشه والزبده c'est tout. تحبي تكوريه، تحبي تقطعيه مقروطات، تحبي ديريه هكذا بالطوابع ولا يجي شوية عالي، يجي شوية شباب. دوك تشوفي. هكذا ونقطعوه. بس ندير بهذه، خير ناكلها هذه هكذا. شوف شوف شحال يجي شباب، والله غيديرو في les boîtes تاع الحلوة عندنا، يجي هايل والناس كاع تحبو. سامحها غير بالعقل. voilà نديرها في l'assiette، نزيدو نديرو واحد اخرى، نديرو نجمه. ها شوفوا كيفاش يجي. شوف هنا ما كاش ما يحبوش الرفيس التونسي، ياه يجي الشتا حنا عندنا الغرس ياكلوه بزاف، ياكلوه بزاف الغرس هنا. دوك نكملو كامل نوريكم في الطبسي تاع التقديم. داك هاو كيفاش جا. هذا هو الرفيس التونسي، ثلاث حوايج فيه برك. هذا ما كان التشيشه حمصيها مليح فوق تاع الطمينه، سمريها ولازم تولي سمرة، والغرس والزبده. هذا هو يجي شهي. شهيتكم ان شاء الله بالصحة. ها اسمحوا لي على الصوت اللي كنتوا تسمعوا فيه، الصوت تاع البطة. ها هي زادت البارح، ها ما حبيتش تسكت. ها ونزيد نقول لكم دوكا كيما يقول لك شوية نحوس بيكم، وعدتكم كي نكونوا نقطفوا في الزيتون نديكم معايا تشوفوا شوية. دوكا تشوفوا مقتطفات، على خاطر شكون نوري لكم الفيديو من الزيتون من نهار كامل يجيكم فيديو صامت وتعياو منه وتملوا منه. وريتكم غير مقتطفات من فطورنا ومن البيض تاع البراك اللي كان وليدي يغلي فيه، ومن كيما يقول لك من لقطات من كي كنا نقطفوا فيه. هذا ما كان، ما درتلكمش فيديو طويل بزاف باش ما تعياوش منه وما تكرهوش. وان شاء الله ربي يشافينا، واللي مات ربي يرحمه، واللي حي ربي يرزقه. السلام عليكم. .